So guys، شيرين فتحت الهدايا، واول هديه فتحتها تبعتي انا وشهد، وهي حتكون احلى هديه هي. Anyways, happy birthday. We love you so much. حبيبتي انت. Cheers. يا زمن القادم والامس يا شو يا جلال هاي العائلة؟ بدك واحدة مثل خاله؟ مين next؟ مين next؟ هاي شو اسمها؟ رادا. برادا. جلال. اسمع، صدر عم صور فيديو يوتيوب ثاني. شو قال؟ قال هاي رادا. بقول لها شيرو عيد ميلاد بدي وحده مثلها، شو اسمها رادا؟ مجد. Okay يلا اللي بعده، اللي بعده. يلا اللي بعدها guys. شو بدك؟ فاتورة فاتورة. كان اجر الكيس بالشهر. فاتورة فاتورة. امزح والله، ما بكتب شيء ولا واحدة على فكرة، ولا واحدة قريتها هلا بكتب عليها شيء. Bro، هي بدها سر، استنوا شوي سامحونا. بس بدها أربعة خمسة. مقص مقص. هذا بيت. يا ربي دخيل. عم تعمل suspense. احنا واقفين زي الجاهة. والله مش شو صار معك شيرين؟ I'm trying. هيك انت العيد. اوه يلا. جاهزة؟ 3 2 1. امسكي هاد. Wow. ما شاء الله ما شاء الله. يلا open open، لك استنوا. Uh oh, uh oh, uh oh. شكله boots. فاتورة شو عاملة؟ هذا كتالوج. Oh my God, I know. خلص ال storage. في قفل، في قفل. لا تكوني ما اعطيتينا المفتاح، جيبي المفتاح. اشيلها اشقها شقي شقي. Guys، هدول ال boots يعني شو بس عندي إلك تفصيلة مهمة. اوه. بيختلفوا عن في شيء بعض. Extra يعني؟ So شيرين على طول بتعاني من الاكسسوارات لانه في silver و gold، هن عاملين وحده silver وحده فاهم شيء. شو شو؟ عم حاول افهم، استنى. Oh my God, oh my، ذهبي وفضي بيروح مع هذا الشيء. Wow، يعني لو سمحت. نالي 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 شيرين، وحده نالي نالي يلا. تفوز لسه ما شفت هديتي. اوه اه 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 اه. نالي. Okay okay ما oh wow، قلتي لي تفوز اعطيني هديتي. لا هدية قصدي وين؟ ما قصدي هي تفوز بال صدق نجيب مقاسك؟ Oh wow. نجيب مقاسك؟ لا اعطينا وحده هيك. هاد مش حالك.